وعدك وينه، وعدك وينه، صاحت زينب وعدك وينه، يا عباس انت المسؤول عن هذا الموقف شتقول، وعدك وينه، وعدك وينه، يا عباس انت الكافلنا، وانت الضغم والصنديد، جيت اشرح لك حالي عياله، عطشانه وللماي تريد، اطفالي وما تقدر تصرخ، قامت تومي لك بالايد، هذا الشاطئ قبالي خيامه، لا تقولي الشاطئ بعيد، لا تخلينا، لا تخلينا بهذا الموقف، لا تخلينا، يتراجف من عندك جيل. احسنت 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 يا وسام، وسام الفكيكي تأهلت ويانا، مبدع ورائع وراكز. نعم يا وسام، الآن عوف سمير تختار، يعني هو فقط سمير يمكن، الآن أنت فريق سمير إن شاء الله. والله كل الأساتذة على راسي إن شاء الله. وسام بالخدمة، شيخنا شيخ ميثم على راسي، وسام على راسي. أبو محسن، الله يبارك فيك. أستاذ سمير أبو علي. وسام الفكيكي من بغداد تأهل ويانا للمرحلة الثالثة ضمن فريق الأستاذ سمير صبيح. نشوف.